عليكم السلام أحبتي. هذه حلقة رقم 824 وهي آخر حلقة في كتاب الصوم. وإحنا الثلاث حلقات الأخيرة خصصناها للملامح الأساس في التشريع الشيطاني في الدين السني فيما يخص الصوم. وآخر حاجة هنا بقى تلاعبهم بالتحريم والتحليل، يعني يحرموا الحلال ويحلوا الحرام. وده على كده يعني دي طريقتهم على طول في كل شيء، لكن هي برضو موجودة في موضوع صيام شهر رمضان. أول حاجة اللي هي تحريم صوم الحائض. يعني شو بقى التحريم؟ مش مجرد ان هي يقول لك يعني ان هي يعني لا تصوم، لا ده هي يحرم عليها ان تصوم، مع ان طبعا انه واجب عليها قرآنيا ان تصوم. لكن هم تأثروا بالإسرائيليات التي تستقذر المرأة في المحيض. قام الدين السني بتحريم صلاة وصيام وطواف المرأة الحائض، وطبقا لتشريع الإسلام فإن الحيض يمنع اللقاء الجنسية فقط كما جاء في الآية 222 وبعدها من سورة البقرة، واحنا تعرضنا لهذا بالتفصيل. وبعدين بالنسبة للصوم بالذات، يعني لو قامت امرأة بقتل مؤمن خطأ فعليها كفار، من ضمن بنودها أن تصوم شهرين متتابعين كما جاء يعني في قتل يعني القتل غير العمد للمؤمن، الآية 92 من سورة النساء. فلو افترضنا أن امرأة قتلت مؤمنا غير متعمدة فعليها أن تصوم شهرين متتابعين. الذي أنزل هذا التشريع هو الله سبحانه وتعالى، وهو الذي خلق المرأة تحيض. إذا معنى كده أن هو في خلال شهرين لابد أن تحيض. إذا بالتالي الحيض لا يقطع الصوم، إذا الحائض عليها أن تصوم. لكن هم جم حولوا الواجب المفروض في القرآن الكريم وعملوه حرام. يعني نقلوا شيء مفروض عليها أن تصوم قالوا حرام إن هي تصوم. يقول مالك بقى: سئل مالك عمالة تصبح صوما في رمضان فتدفع دفعة دم غبيط في غير أوان حيضها ثم تنتظر إلى كذا إلى آخره. يعني قال لك إن رأته فلتفطر وتقضي ما أفطرت فالزم عنها صوم فتغتسل وتصوم. يعني إن مالك بقى بيحرم صوم الحائض لأن ذلك الدم من الحيض في زرعته فلتفطر ولتقضي ما فطرت. يعني بلام جالها الحيض يبقى تقضي على طول وتفطر، قصدي تفطر وبعدين تقضي. والشافعي حرم. طبعا الشافعي في الأم بيثرثر ثرثرة يعني تعجز عنها النساء. يجوا بقى تفصيلات مملة عن صوم وافطار الحائض والمرضع وغير ذلك، وبعدين يشير إلى تحريم صوم الحائض فيقول: وكذلك لو أن امرأة نذرت أن تصوم أيام حيضها لم تصمه ولم تقضي لأنه ليس لها أن تصوم. يعني حتى في النذر، إذا بالتالي بقى في رمضان. والبخاري توسع البخاري في تحريم صوم الحائض تحت عنوان باب الحائض تترك الصلاة والصوم. قال أبو الزناد إن سنن كذا تابو مش عارف إيه فما يجب مش عارف إيه. وبعدين ذلك أن الحائض تقضي الصيام ولا تقضي الصلاة. وزاد اختراع حديث يقول: حدثنا ابن فلان عن أبي سعيد عن قال صلى الله عليه وسلم: لا أليس إذا حدث لم تصلي ولم تصم فذلك نقصان دينه. حديث المرأة ناقصة عقل ودين، يعني قال لك إن هي إذا حاضت لم تصلي ولم تصم. هم اللي اخترعوا هذا الكلام وقال لك ده كده معنى، يعني هم اخترعوا أن المرأة إذا حاضت لا تصوم، وإذا حاضت لا تصلي. طبعا ده كله كلام هلس، يعني المرأة إذا حاضت بتتطهر وبتصلي. لكن هم عملوا كده عشان خاطر يثبتوا ان المرأة ناقصة عقل ودين. وبعدين في بعد كده بقى تحريم الصوم المباح في عيدي الفطر والأضحى. ما فيش في الإسلام أول حاجة، ما فيش في الإسلام عيد فطر وعيد أضحى. ده عادات اجتماعية دينية اتعملت فيما بعد، وراحوا جايين يعني وعاملين لها بقى تحريم أن تصوم في هذين العيدين تحت عنوان باب صيام يوم الفطر والأضحى والدهر. قال مالك في الموطأ: حدثني يحيى عن مالك عن كذا عن كذا عن أبي هريرة صلى الله عليه وسلم نهى عن صيام يومين، يوم الفطر ويوم الأضحى. والبخاري صنع أحاديث إضافية
في هذا بقول لك عن أبي عبيدة بن أزهر قال شهدت العيد مع عمر بن الخطاب قال هذان يومين نهى الرسول صلى الله عليه وسلم عن صيامهما يوم فطركم من صيامكم والآخر تأكلون فيه من نسككم. ونهى الرسول صلى الله عليه وسلم يعني هو الحديث ده عمله لعمر، وبعد كده راح جاي عامل الثاني قال لك نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الفطر وعن النحر وعن الصماء وأن يحتبي الرجل في ثوب واحد. يعني ان واحد ما يلبسش ثوب واحد، لان هو طبعا مش كانوا عندهم ملابس داخليه، فقال لك لو احتبى في ثوب واحد يبقى العوره بتاعته هتبان. طيب امال بقى عاملين الناس تحج في اللبس الفاني ده اللي هو بيكشف العوره ازاي؟ بعد كده تحليل الممنوع هو الصوم عن الغير. احنا قلنا يعني لا استنابة في العبادة، لأن هو هنشرح ده تاني. يعني أنت حين تصلي المفروض أن تكون خاشعا وأن تتقي، حين تصوم المفروض أن تكون متقي، حين تقدم الزكاة المفروض أن تكون متقي. ده شيء بيزكي نفسك. فواحد يعمل عنك ازاي؟ واحد يصوم عنك ازاي؟ واحد يحج عنك ازاي؟ ما ينفعش. واحد يتصدق عنك ازاي؟ انت ممكن تدي فلوس لواحد وتخليه يوزعها، ده انت اللي بتتصدق، لكن هو بيشتغل عنك. لكن واحد بقى يتصدق يقول لك ده عن ابويا، ده عن جوز خالتي، لا عن مش عارف مين، لا ما ينفعش. لان يعني وان تزكى فانما يتزكى لنفسه. يعني هي في قانونين اساسيين في الموضوع، ان من تزكى فانما يتزكى نفسه ومن اهتدى فانما يهتدي نفسه. وفي العكس بقى، يعني الا تزر وازرة وزر اخرى. يعني كل واحد اذا عمل غلط هو اللي بيتحمل الغلط بتاعه. اذا عمل طاعة هو اللي بيستفيد منها. مفيش حد بينفع حد، مفيش حد يجزي عن حد، مفيش حد الطاعة بتاعته بيوهبها لحد. الكلام ده كلام فارغ. لكن انت ممكن طبعا ان تدعو، يعني تدعو ان ربنا سبحانه يرحم والديك، تدعو ان ربنا سبحانه يغفر ليك ويغفر لمراتك ويغفر لخالتك. الدعاء ده شيء تاني. لكن العمل الصالح، وبعدين خلي بالك حتى بالدعاء انت تاخذ الاجر مش هو. اذا كان ربنا سبحانه وتعالى يعني يستجيب او لا يستجيب، انت بتدعو مثلا واحد بيدعو لواحد ظالم مثلا، لكن انت مجرد ان تدعو انت بتاخذ هذا يعني بتاخذ الثواب. لكن مهم ان الصيام عن الغير ده افك، وده بقى معناها ان هم بيجعلوا الممنوع بيجعلوه حلال او مباح. ف ربنا سبحانه وتعالى قال ألم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى. يعني أنت يوم القيامة السعي بتاعك كل أعمالك، يعني يوم يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فأنت بتشوف العمل بتاعك بلابس فيك. وإذا النفوس زوجت، يعني كل نفس بتتزوج العمل بتاعها. فده ما فيش حد وليس الإنسان إلا ما سعى. لكن هم عملوا طبعا إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاثة فلان اللي هو العك ده، وإحنا تعرضنا له قبل كده في حلقة من الحلقات. لكن بنكرر إن لا يجوز الصيام عن الغير. هنقول إيه بس؟ مالك قال لك حدثنا عن مالك بن عبد الرحمن كان يسأل هل يصوم أحد عن أحد أو صلى عن أحد؟ فمالك قال لك لا يصوم أحد عن أحد ولا صلى أحد عن أحد. إذا ده الكلام ده كويس أهوت ماشي يا مالك. لكن يجي الشافعي بقى ساب الكلام ده وقال لك لا، يعني الشافعي تجاهل الخوض في هذه المسألة. لكن في عهد البخاري اللي هو متوفى 256 قام بتأصيل هذا بما يناقض الإسلام. وقال لك يعني إذا الحكاية من متى أن الواحد يصوم عن حد ده أنكرها مالك وتجاهلها الشافعي، وبعدين البخبخ البخاري بوخارست هو اللي جه وقال لك لا. يعني إذا الناس اللي قبل كده منهم اللي هو مالك قال لك لا،
الشافعي مع أنه كان يثرثر كثيرا لكن تجاهل الموضوع. البخاري بقى هو اللي جه وعمل الكلام ده. أقول لك روى البخاري قولا نسبه للحسن البصري قال الحسن: إن صام عنه 30 رجلا يوما واحدا جاز. يعني 30 راجل يصوموا عن واحد، يبقى ده يجوز ان هو عن صاحبنا دهوت، يبقى صام رمضان كده، يبقى كأنه صام رمضان. وحديث أخرى حدثنا كذا ابن كذا ابن كذا ابن كذا عن عائشة أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: من مات وعليه صيام صام عنه وليه. واحد مات وعليه صيام، الولي بتاعه اللي هو بيرثه يصوم. طب وهو ماله؟ طب ما هو صاحبنا ده لما مات خلاص، يعني لما مات بتبشره ملائكة الموت إذا كان تقيا بأنه من أولياء الله، أنه من أولياء الله. إذا كان يعني عاصيا كافرا بتبشره ملائكة الموت أنه من أولياء الشيطان. إذا أنت تصوم عنه ليه بقى؟ ما الموضوع بتاعه تحدد وخلاص، هو عرف مصيره. وده تكرر كثيرا في القرآن الكريم، حكاية تبشير الميت، سواء كان إن كان عاصيا كافرا تبشره بالنار، أو كان متقيا تبشره بالجنة. جاء ده هذا الكلام يعني هذا في سورة النحل، وجاء في سورة فصلت، وجاء في سورة يونس، وجاء في سورة الأحقاف، وجاء في سورة الواقعة. دي حاجات أساسية. فأنت بالتالي واحد مات وما صامش، أنت تصوم عنه ليه؟ ما هو الكلام ده ما ينفعش. والأستاذ بقى البخاري برضه جاء رجل النبي صلى الله عليه وسلم وقال: رسول الله إن أمي ماتت وعليها صوم شهر أفأقضي عنها؟ قال له: نعم، فدين الله حق أن يقضى. آه هذا كله يعني ملامح أساس في حكاية إنهم تلاعبوا بالتحليل والتحريم في الصيام وخصوصا شهر رمضان. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العظات القرآنية وفي قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.